سلام حبوباتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم وصفة تشارك، يعني وصفة روعة روعة روعة. جربوها، تبعوا المقادير راح تجيكم يعني كيما حبة القاطو، كيما الحشو نتاعو، يعني تجي الحشوة معسلة وحبة القاطو تجي طرية. تبعوا الوصفة خياتي. هنا عندي زوج بايط ياغورت، وعندي باد زبدة تاع الصول تاع 500 غرام، وعندي الفاني فقط. هذا ما فيها يعني، ومقادير قليلة وكمية تجي ما شاء الله. يعني هذه تاع 500 غرام تخرج لك يعني تقريبا 66 حبة ولا 68 ليسونسيال. يعني ما هيش مقهمة، يعني تاكلي منها ما تشبعيش كل منها. تاع احسن من تاع السمن. تاع السمن شوية مقهمة، يعني حبة ما تكمليهاش. ليسونسيال ندوب الزبدة بحرارة اليد فقط، مش ندوبها على النار، لا بحرارة اليد نبقى نذوب فيها. كي نشوفها عاد طرية معايا، ندير لها زوج بايط الياغورت. هذوك الياغورت ضروري انه يكون تاع هذا الياغورت اللي تشوفوا فيه، بعد الياغورت شوية البطة الكبيرة. واذا حابة مقادير اقل يعني تخرج لك 35 حبة هكا، ديري 250 وباطا ياغورت وحده، يعني نقصي المقادير هذا ما كان. وديروا رشة ملح. يعني هنا في هذه المرحلة تاع الياغورت ابقي خلطي خلطي، والله اللي عندها البيتخا تخدم المرحلة هذه بالبيتخا. ليسونسيال انا نخدمها غير بايدي برك، عندي البيتخا بصح نخدم بايدي برك. نقعد نخلط نخلط نخلط، يعني ما تحبسيش تخلط حتى تعود لك الياغورت والزبده يعودوا كريمه واحده، يعني ما تعودش. يعني انا كي نبدا نخلط، كي ندير الياغورت يعود فيه الماء، تحسي الزبده مفروقه على الماء تاع الياغورت. بصح بقاي خلطي خلطي خلطي، ما ديريش الفرينه وهي فيها الماء، يعني هذيك الزبدة لا. ابقاي خلطي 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 حتى تولي كريمة، يعني تولي كريمة واحدة، ما تعوديش تشوفي هذاك الماء في الياغورت في الزبدة عفوا. بقاي خلطي مليح برك. كي يتجانسوا مع بعضاهم بدا يضيفي في الفرينة، والفرينة بدا يضيفي بالتدريج، يعني بالكاس بالكاس، حتى توصلي القوام اللي دوك تشوفيه دركا، يعني قوام عجينة عادي كيما عجينة الصابلي. هي ما تجيش كيما عجينة الصابلي، هي تجي كيما العجينة نتاع التشاراك العادي. بصح تجي كي طيب تجي طرية طرية روعة روعة روعة، ما نحكي لكمش. ما كانش اللي ضاق التشاراك والله العرعيش، يعني تصلح للتشاراك والعرعيش في زوج. والله الكعيكعات ديري بهم اللي تحبي انتي. ليسونسيال يصلحوا لك عيكعات تشاراك ولا والعرايش. انا درت دركا ضفت كاس تاع فرينه، ونبدا بالتدريج، يعني نبدا ندخل فيه بشوي بشوي. كي يدخل هذيك الفرينه تدخل، نزيد الكاس الثاني. دركا هذا الكاس الثاني تاع الفرينه، بداو نتوما احسبوا يعني. هذا الكاس الثاني، واللي تعرف هاي تبقى دير الفرينة حتى تحصلي على عجينة طرية وصاي. تبداي تدخلي كيما هكا ليسونسيال. جربوه والله روعة روعة روعة. هذا الكاس الثاني الثالث. ما تنسونيش حبابي وصحاباتي والعزاز عليا، ما تنسونيش بلي لايك، كثروا لي لايك لانه يطلعوا لي الفيديوهات وتشجعوني. هذا ثاني الكاس الرابع. واللي دخلت جديدة نقولك مرحبا بك حبيبتي. اشتركي في القناة، اضغط على زر ابوني او زر اشتراك. وعاونوني برك بالبارطاج. الله يرضى عليكم وربي يحفظكم ان شاء الله. ليسونسيال درنا 4 كيسان تاع فرينة، نديرو 4 كيسان ودوك نشوفو نزيدو ولا لا يعني. هذا ثاني الكاس الخامس، حاشا عينيكم. احنا عندنا كيما كي نقولوا 5 لازم نقولوا حاشا عينيكم. آه درت الكاس الخامس وزدت يعني ربع كاس، يعني زدت ربع، غير راح لي الفيديو برك اللي زدت ربع كاس. هذا راهو يعني الكمالة تاع الربع، ربع كاس، يعني 5 كيسان وربع نتاع فرينة. وخلوها ترتاح، يعني ديروها في غطوها بصاشي وخلوها ترتاح، يعني مش في
اذا راكي في الصيف حطيها في الثلاجة، اذا راكي في الشتاء عادي خليها في الشمبرة عادي، يعني غطيها بصاشي وخليها، خليها ترتاح يعني واحد الساعة ولا ساعتين، ومن بعد نبداو نخدمو الحشو. انا الحشو نبدا هو الاول، يعني نبدا الحشو قبل العجينة، ندير الحشو ونخليه يرتاح في الثلاجة. الحشو يعني شتاء ولا صيف حطيه في الثلاجة من الأحسن يعني ساعتين 3 4، يعني قد ما خليتيه راهو مليح، ولا أخدميه في الليل والصباح أرجعيله. حتى الحشو عنده خدمة باش يجيك معسل وما يجيكش يابس، فهمتوا؟ يعني لازم تتبعوا خطوة بخطوة. هنا بعد ما خليت العجينة ارتاحت، كورتها الى يعني كي نجي باش نخدم برك، يعني غير انا وريت لكم كي نجي باش نخدم انا، كي خليت العجينه قبل ما ندير العجينه درت الحشو ليسونسيال. من بعد كورت هذيك العجينه الى 30 غرام. انا درت عيني ميزاني بصح اللي عندها الاخر اللي عندها الميزان دير 30 غرام. هنا الحشو قليت الكاوكاو يعني قليه خفيفه برك، يعني قليه خفيفه ما بين يروح الميديتي هذاك برك وخرجيه، رحيه رحيه مليحه يعني يكون رقيق. ديري 3 كيلات، يعني تبعوا المقادير، يعني تبعوا المقادير تاع الحشو، على خاطر كي تتبعوا راه يجيكم قد الزبده اللي درتوها قد هذا قد الحشو، يعني قد العجينه قد الحشو يجيكم. هنا درت 3 كيلات كاوكاو مطحون مليح، ودرت يعني كيلة تاع سكر خاصها 2 صبع، يعني 2 صباع نحيت منها 2 أصبع. ما ديريش السكر بزاف لانه يبسلك. ودرت يعني مبشور الليمون، ودرت مغرفة تاع زبدة، ودرت ليكستري تاع المزهر، يعني ضروري ليكستري تاع المزهر يجي روعة. كاين اللي يديروا القرفة بصح انا لا ما نحبش، يعني القرفة نحبها غير المقروض والحوايج هذه، ما نحبش اي حاجة ندير فيها القرفة. هنا هنا درت ليكستري تاع المزهر يجيكم روعة، كي ديروا ليكستري تاع المزهر يجي روعة. والفاني ثاني ديري الفاني. هنا يا اخي هنا شوفوا بعد ما خلطت كلش، هنا خليتها ارتاحت. انا راني زودت شويه المزهر، خليتها ارتاحت في الثلاجه كما قلت لكم حتى ساعتين ولا 3 ليسونسيال. لا ديريها في الليل وخدميها الصباح. الا لقيتيها يابسه زيديها شويه مزهر، الا لقيتيها طريه معليش زيدي عجنيها مليح باش تتعسل، وفي الكوشه ما يبسلكمش الحشو. هنا بديت نحل في العجينه نتاعي. ايسونسيال بديت نحلها الى يعني نحلها هكا، اللي عنده الحلة اللي يحل بالحلال. نحل واحد 6 ولا 7 ونحطهم قدامي، ومن بعد نبدا نحط في الحشو. كيما الطريقة هذه اخدموا كامل، تعرفوا تخدموا الحبة تاع الشركة، يعني تعرفوا تشكلوها كامل. واللي ما يعرفش هاو يتعلم بإذن الله، يعني كامل ما جيناش متعلمين، كل واحد تعلم على واحد. هنا تبداي تسكري في الجوانب مليح، تسكريهم. كي يتسكروا بدا يعني رجلي فيها الحبة، يعني ديريها انبودة كيما هكا. كي تديريها انبودة بداي رققي في الاطراف، يعني بداي رققي في الاطراف وخلي الوسط خشين. اوكي باش تجي حبة التشارك تجي شكلها روعة، يعني تجي بومبي يعني من الوسط. وهنا نبدا نشكل انا، يعني ما تشكليهاش هلالة، لا تشاركها بعد ما تجيش هلالة كيما هكا تجي. ومن بعد خليهم هكا تحبي تخليهم يرتاحوا. يعني انا قيس ما نكمل نبدا نطيب، قيس ما نكمل نبدا نطيب، يعني غير نكمل الحبات الكل نبدا نطيب. نحل على الكوشه على 180، نطلع الفوق البلاطو، كي نحل لتحت نطلع الفوق. بعد كي نلقاهم خذاو اللون الذهبي هذاك نعاود نفتح الفوق ونهبطها لتحت، يعني نهبط البلاطو لتحت وما تكونش النار قويه، قلت لكم 180 هكا. والفوق ما تحمروا يعني ما تطيبوش بزاف، جوست يدي اللون الذهبي الخفيف خرجيه، وما توشيش كي تخرجيه من الكوشه، ما توشيش خليه
يرتاح وينشف مليح معاك. ومن بعد هنا وريت لكم الحبات تاع الشراك العريان اللي خدمتهم كيما هكا، يعني يكونوا هما نيين. ديريهم في البيض، يعني بيضة كاملة تضربيها، وبعد ديري في البيض وديري في الكاوكاو. يعني الكاوكاو ديما ما تقلوهش بزاف باش كي طيبوا يجيكم قد، يعني تجيكم الحبة محمرة، وهذاك هو الكاوكاو يزيد يكمل طياب نتاعو. هذا ما كان، هذه هي يعني الملاحظات اللي حبيت نمدها لكم، والأسرار يعني اللي حبيت نفيدكم بها. يعني باش كي تجي وحدة مبتدئة تخدم الأنواع هذه تاع القاطو التقليدي، يعني ينجح معاها من أول مرة يعني، وما تملش. على خاطر كي تعود وحدة مبتدئة أو تبدأ تخدم في الحاجة راهي تمل. ليسونسيال وهذه هي، وهذا هو خواتاتي ليسونسيال. كثروا لها وتشارك اسمحوا لي يعني راح لك المقطع تاعك كنت نسكر في تشارك المسكر تاع سكر القلاصي يعني. كل نعرفوا كيفاه نسكروا التشارك عادي، طريقة سهلة يعني ما تديش الوقت.